في كل مكان وزمان حبينا تراثنا للعالم يبان، واليوم في الأردن لبست الكاراكو العاصمي الجزائري وأجمل حلي تقليدي عندنا في الجزائر اللي ظهر بين القرن 15 و18، خيط الروح. هذا خيط الروح اللي راني لابسته في الجبين هو إرث ورثناه أبا عن جد عن جدودنا من قرون مضت. قررت نساهم في نشر تراثنا عبر العالم، وكل بلاد نروح فيها نلبس لبس من تراثنا تحت شعار لا لسرقة تراثنا الجزائري. وخيط الروح منذ قرون كان ولا يزال من تراثنا الجزائري. وسهلا من الأردن. اليوم أنا وصديقتي رانيا رانا لابسين اللبس الجزائري التقليدي العاصمي و كاراكو وخيط الروح، الاكسسوار او الحلي الجزائري خيط. انا بحب الجزائر وكل ما يتعلق بتراث الجزائر. دي تحية بسيطة مني لمتابعين معايا الجزائريين. شكرا يا رنا. ماشي منا شات الغلطة يلي برجالك امنتي، يا بلادي وقت الشدة ما نلقاوك غير انتي. يا بلادي فيك عباد طفاو عليك النور، حبوا يرموك في واد ويخلوا شعبك مقهور.